لابد أن أشير إلى مسألة هامة، وهو أن ليس كل رجل أطلق لحيته يؤخذ عنه العلم. يقول التابعي الجليل محمد بن سيرين: إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم. ولا بد لكي يؤخذ العلم عن رجل ما من توفر شرطين اثنين. أما الشرط الأول فأن يكون قد تلقى العلم عن أهله بالسند المتصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما الشرط الثاني فأن يكون منهجه منهج أهل السنة والجماعة. والآن سنقرأ عليكم السيرة الذاتية لمحمد بن شمس الدين التي دونها هو عن نفسه، وسنقوم بتحليلها. هذا موقع محمد بن شمس الدين. يقول فيه: محمد بن شمس الدين المشرف العام على موقع الموسوعة الإسلامية، ومؤسس منصة طالب العلم، مدرس للعلوم الشرعية، وله دروس دورية يقدمها من خلال المنصة. عمل في تدريس القرآن الكريم والتفسير في الأردن، ثم عاد لتدريس العقيدة في سوريا دير الزور، وكانت له دروس متنوعة في المساجد وغيرها. ويشرف الآن على عدد من المواقع الإسلامية، على رأسها الموسوعة الإسلامية، ومنصة طالب العلم، وموسوعة الرد على الشبهات. ثم بعد ذلك يذكر شيوخه في القرآن الكريم وشيوخه في الحديث وبعض من مؤلفاته. وهنا على اليسار يذكر بأنه من سوريا، ويذكر بأنه خطب الجمعة في مسجدي الوسط والعمر في مدينة الميادين، وذكر أن عقيدته هي عقيدة أهل السنة والجماعة، وذكر أن مهنته هي الإدارة. لاحظوا أيها الإخوة أن محمد بن شمس الدين لم يدرس العلم الشرعي لا في كلية شرعية ولا في معهد شرعي، ولم نجد له أي شهادة في أي من العلوم الأخرى، بل لا نستبعد ألا يكون لديه أيضا شهادة ثانوية. والآن سنقرأ ونتحدث عن شيوخ محمد بن شمس الدين. يذكر هنا محمد بن شمس الدين شيوخه: عبد العزيز آل الشيخ، صالح الفوزان، صالح العصيمي، عمر المقبل، محمد العداد، سعد الشثري، أحمد الشريف، مظهر بن عبد الرحمن. هناك فيديو لمحمد بن شمس الدين، فيديو 100,000 مشترك، الإجابة على تساؤلاتكم، وذكر فيه أنه كان يعمل عملا طويلا في دير الزور، ثم سافر إلى الأردن، وذكر أن التزامه كان في عام 2008، وبعد سفره إلى الأردن وإقامته بها سنة عاد إلى دير الزور، ثم سافر إلى ألمانيا. فالرجل إذا لم يقم في السعودية ولم يأخذ عن علمائها ولم يلازمهم. فكل هؤلاء الشيوخ الذين ذكرهم محمد بن شمس الدين إنما استمع إليهم عبر برامج صوتية. هذه هي الحقيقة، فالرجل ليس له شيوخ ولم يتتلمذ عليهم مباشرة. ولذلك في هذا الفيديو في الدقيقة 13 عندما سأله أحدهم قائلا: ما اسم شيوخك؟ وهل تلقيت العلم عنهم مباشرة أم أن تعليمك جاء عن طريق الدروس الإلكترونية؟ فإن محمد بن شمس الدين لم يذكر هذا السؤال، أو لم يذكر هذه العبارة، لم يقل أم أن تعليمكم جاء عن طريق الدروس الإلكترونية، مع ظهور هذه العبارة أمامه على الشاشة. هل جلست عند العلماء وثنيت عندهم الركب؟ ومن هم العلماء المشاهير الذي درست عليهم مباشرة؟ وسؤال آخر: اذكر لنا بعض مشايخك ومن أكثر الذين استفدت منهم. طبعا اسماء شيوخي مكتوبة في موقعي، ولكن القضية هنا هل الحاجة هي إلى الأسماء أم الحاجة إلى موضوعية هذا الأمر؟ شيوخه في القرآن الكريم يقول: قرأ بالإسناد المتصل على محمد فؤاد، رشاد هيكل، محمد داود، رائد أحمد، أحمد الشريف. شيوخه في الحديث: أخذ أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم بالأسانيد المتصلة على عدد من أهل العلم، منهم فائز زبادنة، ظهير الدين المبارك فوري، محمد بن أبي بكر الحبشي. ولقد تواصلت مع الشيخ فائز زبادنة، سألته عن محمد بن شمس الدين، فقال لي: كان عندنا درس رواية لصحيح البخاري، وحضر عندنا محمد بن شمس الدين دروسا قليلة جدا. وسألت أحد المشايخ ممن يقيم في الأردن عن محمد بن شمس الدين، فسأل لي مشكورا الشيخين رائد أحمد وأحمد الشريف، فقال الشيخ رائد أحمد: إن محمد بن شمس الدين قرأ عليه جزء عما فقط. تخيلوا أيها الإخوة، قرأ عليه جزء عما فقط. وأما الشيخ أحمد الشريف فقال: تجاوز محمد بن شمس الدين المستوى الأول من التجويد فقط، هذا هو مستواه العلمي. وأما عن تدريس القرآن في الأردن فقد حدثني أحد الشيوخ أنه كان يستمع إلى جزء عامة للأطفال الصغار.
وهذا كما تعلمون يستطيع أن يفعله أي عامي. هذا هو مبلغه من العلم. وحدثني أحد الشيوخ ممن التقى به في الأردن أنه كان جاهلا في الفقه وفي سائر العلوم. والله يا إخوة هذه معلومات حصلت عليها من الشيوخ، والشيوخ الثلاثة موجودون، ومن أراد التأكد منهم فله ذلك. تخيلوا هذا القزم الصغير يتطاول على الإمام أبي حنيفة، ويتطاول على سلطان العلماء وبائع الأمراء العز بن عبد السلام، ويدعو كبار العلماء إلى المناظرة. نلاحظ أيها الإخوة أن هناك تكرارا في السيرة الذاتية لمحمد بن شمس الدين، ففي أولها ذكر أنه المشرف العام على الموسوعة الإسلامية ومؤسس منصة طالب العلم، وفي آخرها أعاد ذكر ذلك وقال بأنه يشرف على الموسوعة الإسلامية وعلى منصة طالب العلم. ونلاحظ أنه ذكر الشيخ أحمد الشريف ضمن شيوخه، ثم أعاد ذكره ضمن شيوخه في القرآن الكريم. هذا التكرار في تقديري سببه أحد أمرين: إما أنه يريد أن يكبر السيرة الذاتية الفارغة أصلا، وإما أنه رجل بسيط إلى درجة كبيرة. لاحظوا أيها الإخوة أن محمد بن شمس الدين لم يدرس العلم الشرعي لا في كلية شرعية ولا في معهد شرعي، ولم يجد له أي شهادة في أي من العلوم الأخرى، بل لا نستبعد ألا يكون لديه أيضا شهادة ثانوية. والآن سنقرأ ونتحدث عن شيوخ محمد بن شمس الدين.